هلا وصلنا على مدخل البناية. مستعدين؟ مستعدين تعرفوا على بيتنا الجديد؟ يلا نقول بسم الله ونروح. سبحان الله، ساكنات اليمامات ونحن بتركيا وساكنات عنا. ما شاء الله، شوفوا الأطفال هون. ما شاء الله. مرحبا، كيفكن؟ براء بس من دون سميرة. وين سميرة؟ هلا بتجي. الفيديو اليوم شو يا براء؟ اليوم بدنا نروح على بيتنا بسوريا. هلا بدنا نروح نشوف بيتنا بسوريا. هذاك الفيديو كان بيت جدو، هلا بدنا نروح نشوف على بيتنا، صح؟ صح. خليكم معنا مشان نتعرف على بيتنا الجديد بسوريا، صح يا براء؟ صح. صح يا ورد؟ صح؟ يلا خليكم معنا، بس قبل ما نروح شو؟ لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتضغطوا زر الجرس. يلا خليكم معنا. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. هلا بطريقنا على بيتنا، مكان ما بدنا نسكن. كفر تخاريم، اخ كفر تخاريم، مدينة الخوال كفر تخاريم. وعلى البلد. ايام. هاي بيتنا يا براء، ليكو ليكو، شفتوا؟ وما شافك. من هون. بسم الله بسم الله. هلا فتنا بالحارة، قربنا، قربنا قربنا يا براء وسميرة، قربنا. وين سميرة؟ ما عم بسمع صوتها. وين ننصف؟ هلا وصلنا على مدخل البناية. مستعدين؟ مستعدين تعرفوا على بيتنا الجديد؟ يلا نقول بسم الله ونروح. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. لفوق على الدرج. هون جامع، ما شاء الله. يلا، كيف الحماس يا سميرة؟ ها؟ كثير حلو؟ يلا قول يا رب. خلينا نطلع نشوف بيتنا الجديد. ما شاء الله، الطابق الرابع. مستعد يا براء؟ تعبت؟ ها؟ كل يوم بدك تطلع وتنزل من هون؟ ها؟ لك. سميرة سبقتينا. ما تعبتي؟ ما شاء الله. كم وين صرنا؟ وصلنا. وينك؟ اوه وين ورد؟ اوه ورد. بسم الله الرحمن الرحيم. والله شي بتعب ها؟ متحمسين؟ امسك افتح لنا المفتاح انت. لا افتحه انا، هات. امسك الكاميرا. هات. هات. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بابا. فتحناه. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا اجركم اليمين قولوا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، تفضل. بسم الله. السلام عليكم. بسم الله. هون شو في هون؟ تعال. الغرفة. ما في ضوء، ما؟ ما في ضوء. الغرفة. هاي غرفة. فوت نشوف. حلو حلو ما شاء الله. تعالوا نشوف. بضوء نشوف، ما معنا ضوء. اعطينا الضوء. هاي الحمام يا براء. كيف؟ كيف الضوء؟ هاي الحمام يا سميرة. هاي مغسلة هون. تواليت. خلينا نكمل. بس بده دهان. بده دهان. هالمطبخ. هذا المطبخ. المطبخ بده خزن. المطبخ بده شغل. المطبخ بده شغل. هلا بكره بنرجع نصوره لانه هلا ما في ضوء. هون في ضوء. على العتمة. وين في ضوء؟ تعال نشوف. بابين في ضوء. فوت لنشوف، قول بسم الله وفوت. بسم الله. شايف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ها هون في ضوء. اوه ما شاء الله، لا هاي حلوة. هاي حلوة. هون البلكون، تعال نشوف. كيف نفوت؟ فوت نشوف. مقفول؟ لا الباب مفتوح. يلا. طلعوا نشوف. طلعوا نشوف. يلا يا ولد. اوه ما شاء الله. ما شاء الله. يا مامي. اوه شو هاد؟ فراخ. تعالوا شوفوا شو هاد. يي بيضات اليمامات هون ومفرخة واحد. سبحان الله. تعال شوفي، تعال. وين كمان؟ تعال تعال شوفي. مفرخة فرخ. شفتوها؟ مفرخة فرخ في بيضات. تعال شوفوا. تعال. شفتوها؟ سبحان الله. سكنات اليمامات. نحن بتركيا وسكنات عنا. ما شاء الله. شوفوا الأطفال هدول هون. لنا؟ ما شاء الله. هيدي البلد. صور لي هونيك، هونيك، صور لي البلد. يا سلام ما شاء الله. بس هون عم يعملوا هاي البناية جديدة والله. كانت ما موجودة هي. والله لو ما هاي البناية كان ممتاز، لو ما هالبناية قدامه كانت إطلالة ممتازة. يلا حلو ما شاء الله. هون شيء من جوا انا افتحه. تعال نشوف. رجع صور لي هدول اليمامات ما شاء الله. بكره هي بتفرخ الثاني، بس كني هذا كبران وما مفرخه. حلوات. تفضل. روح خلينا نكمل هون نشوف. شو كمان؟ هاي غرفة ما شاء الله، ثلاث غرف مو؟ ثلاث غرف بس صغيرة والله شوي. والله صغيرة. هذا لبرا، هلا طلعنا برا. ما شاء الله. ما شاء الله. بس بده دهان. كثير حلوة. بس بدها بده دهان. عالتظبيط بصير. هاي الإطلالة من بيتنا الجديد ما شاء الله. الكل يصلي على النبي بالتعليقات. ما شاء الله ما شاء الله. كفر تخاريم الجميلة ما شاء الله. هاي اليمامة الزغرونة عايشة هون ببيتنا. هاي كان بيتنا الجديد بسوريا، ان شاء الله بس ينفرش بيطلع احلى. على الفرش ببين. هلا راح نسكر. اشو عجبكم البيت؟ حلو. هاي غرفتك؟ لا. لا، هاي غرفة الضيوف. هاي غرفة الضيوف، هاي غرفة الضيوف يا سميرة. انت غرفتك انت وبراء، تعالوا شوفوها، تعالوا تعالوا شوفوا غرفة براء وسميرة. هاي غرفة براء وسميرة. هون بكره بدهن لكم اياها. طرف سميرة بدهنه زهري وطرف براء ازرق. ما؟ وطرف وين رودي؟ انت شو بدك اللون؟ ها؟ انت بدك احمر؟ لا، انا بدي احمر. تمام، بنشوف. انا بدي احمر. بنشوف، بنجيب دهان وبنشوف، خليه يظبطه ان شاء الله بيصير. الدهان انا هون طرفي احمر. تمام. تمام. لون الصبيان انا بدي اياه. تمام. أزرق. ايوه الرودي. ولا عجبك؟ تعال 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 شوف، تعال. هاي امي الغالي، هاي ست الكل، الله يحميها ويطول بعمرها يا روحي يا عمي. عجبك؟ ما شاء الله ما شاء الله، تتهنوا تتهنوا ان شاء الله. الله يهنيك يا رب. تهنوا يا رب، الف الحمد لك يا رب. الله يهنيك يا رب. قولوا يا رب. يلا يلا اطلعوا اطلعوا. بكره بس زبطناه على السوا، بس اللي دهناه وفرشناه بيطلع احلى. يلا نقفلهم هدول. باب البلكون. الف الشكر والحمد لك يا رب. وهيك بكون تعرفت على بيتنا الجديد بسوريا، وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتضغطوا زر الجرس. سلام. يلا تفضلوا.